بالله كملها يا لطفي يا با. رز السيد كفر. دبر في راسك. اح اح يا قبيل. اح اح تكتني سوق. كيف كتاب. اح اح تكتني. اح اح تكتني كزاز. تكذب تكذب يا كذاب. وريهم وريهم اش قفا. اح اح تكتني كزاز. ليش قف بيها؟ طالعه طالعه طالعه. ملاريك. ملاريك. اسم الله عليك. احلى هاشليف واحلى لك. كيفاش؟ اح اح تكتني ابره. كيفاش؟ اح اح تكتني كزاز. على القرنيط. زعيونك باركاني شوية. لا. زعيونك يا مسابو بيا. زعيونك باركاني شوية. مرة زعيونك يا مريقل يا مسابو فاتي، ديجا باش نقص. بيا. زعيونك بركاني شوية بركاني شوية. زعيونك يا مسابو بيا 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 وتبركاني شوية. لا احلى لو. احلى لطفي. احلى لطفي. قبيله هو يغني déjà حافل. سبيك اسم الله عليك. سبيك اسم الله عليك. ويو. تبكي الخانة عن خلق. تبكي تبكي الخانة. الناس عن الناس. شنو هي شبيك؟ شبيه فيه؟ تيح مسارس. شنو هي ذاك؟ شنو هي شنو هي ذاك؟ شو اسمه ذاك؟ خاطر تسعة لمبوبة خضر. يا دي ما هو شو اسمه هو؟ الانترنت. اي شنو هي هذا؟ مش الانترنت هذاك شو اسمه؟ لوفي. ها؟ لوفي. يوفي. لوفي. اوكي مانشستر عندي انا. لوفي. ليه انت هذاك؟ يا بنت اختي. هذاك طلبتني طالع. قبل المغرب تعمل لي خلي اسمك ما خليتنيش اللوفي. علاه قلت نخلي فيه. انا في التليفون نتاعي فيه اللوفي. نخلي فيه الواد. ديما معايا. شويه فرونسي. بس تخلصوا معايا هي. فرونسي فرونسي. امها. فرونسي. امها لاباس عليها تخدم في المعمل الدواء تصور في وسط التراب. بس حتى تخلص معايا، تعرف قدام تخلص عليا ذاك 30,000. اوه يو برشا. شو اسمه اللي تخلص عليه 30,000؟ ريت هذا اللي شنو هي اللي خديته. 30,000 شنو هو؟ ريت اللي خديته. خديته 60,000. ولا ب 60,000. عليه. بالبطاقة التعريف. وين؟ باش تاخذ واحد كبير. شو يقول لك من غير بالبطاقة التعريف من غير ورقة الدواء تخلص 100 وش. اجا فما. أما الكبير بالورق نتاع الضوء. فرونسي مش طالع حد انا راه. يا لطفي. أكبر من هذا. بالورق نتاع الضوء. سوي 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 باش نطلع سوي. سبيك سبيك سبيك. هاي شعل الضوء عاد صاحبي ولا خلينا نخرجوك نطلعوك. هاي الفاتورة. يحب يشوف راهو يحب يشوفك صاحبي ما يكلمكش ولا ما يشوفك راه. بعد غدا نخلص. الو. خرج بيك اسم الله عليك. بيك اسم الله عليك. بيك اسم الله عليك. برا الطبيب تاع داوي. ملاريق. هذيك شنو اللي تشرب فيها هذيك؟ بيرة. والقلاص. بيرة والقلاص. القلاص والبيرة. البيرة والقلاص. شنو نوعها البيرة؟ شنو نوعها هذيك؟ ها؟ خضرة. خضرة. شنو نوعها البيرة هذيك؟ خضرة. يعطيك عليك. يا زعما اليوم لو نحي خطك راني بعث لك 450 دينار معك الفرخ عزيز ما هو. عند شكون؟ ما عادش تبعت على ام عزيز. قلوبها تسمعنا. لا سامحني عايشك الصح، بس تبعت على الباس نتاع عزيز، تبعتش على عزيز. اي اللي بعثتهم اليوم معناها وصلهم لك ولا هزهم هو ولا كيفاش؟ normal كي تبعتهم لي حتى من غدوة يرحم والديك. لو انت بعثتهم انا بعثتهم هو. مع شكون بعت؟ مع شكون بعت؟ مع شكون بعتهم الصاحب؟ بعثتهم مع مع شكون؟ بعثتهم مع عزيز. لا تبعتش معاه. مع عزيز شنو نقول لك؟ سارق. وراس خويا الغالي، وراس خويا الغالي. سارق. اعطاني رقم. ولا السارق عزيز اللي تبعت معاه السارق كبير. خلينا نكلمك عاد لحظة. ما تبعتش معاه يا خويا. بعثت له 450. ما تبعتش، عندي الباس متاعي، عندي الباس متاعي في التليفون. بعثتهم وصايي وراس خويا. اسمعني، عندي الباس متاعي باسمي. تسمع بيا؟ تبعت لي على الباس متاعي. تحكي لي على عزيز سرق عليه. بعثت له 450 اليوم. ما تبعتش معاه. سرقهم معناها بتاع اليوم. ما تبعتش معاه عزيز يرحم بوك. وانت قول لي باش انا نشكي بيه، انا قول لي باش انا نشكي بيه. انا بعت دي. وصلهم لك. اسمع، شبيه شبيه؟ كان نفسك ما صار. اي انا السوش. ما بدا يتخرب انا ستوش. ايوه ايواش ستوس سنايس ستوس. نسبة الصرف بتاع الوقت. سولي لي عبوده انت يا صالح مع سنقز في دار فيها برشا نمال. انت بلعته لطفي راهو، انت بلعته لطفي ما نركب فيه لا ساك خويا. صلى عليك. عماد صاحبي راه. باهي اقعد بحذايا تجيك الساك، اقعد بسم الله عليك. تجيك خويا ساكك. سبحان نسبة الصرف. اوكي مريقل، اوكي مريقل صاحبي، مريقل مريقل. كنتك عبودة جات ليلة صالحة كنتك بابور. اي جيب لك البخور. انا لو خبيتها تمشيش تضيعها. ايه. خلي نسبة الصرف. ايه بس شو لازم يجبد الساش صاحبي ولا يجبد فاطمة لي بالحاج خدت هي نعرسوا يا حبي. حتى يلو يلو. ايه تنحط حط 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 بلاستيك غاديك تنحط. لا هاي باش نحط.